قد فككت البراغي مسبقا بسبب اني اريد السرعة بالتصوير. هنا 4 براغي. هذا الجزء ينظف جيدا، فقط ينظف. اما هذا الجزء فسوف نقوم بتصليحه معا. انظر عزيزي إلى أن النوابض بحالة جيدة، وذلك بسبب الزيت، حيث أن الزيت المخصص له هو نفس الزيت الذي يستعمل للمحركات الكهربائية لأجهزة التبريد مثل الثلاجة والتابلت إلى آخره. قلت لكم فسخته مسبقا. انظر عزيزي، ذراع البستم مكسور، سوف نقوم بإبداله حيث أنه توجد في التفسيخ أذرع للبستم. وكذلك هنا رنج يسمى برنج الزيت، أيضا هذا مكسور. أنا فسخت هذا الجهاز مسبقا. عزيزي أهم نقطة، هذا البرغي ما يسمى بالسن العكس، بدل الشد يفتح. أنا فتحته مسبقا. سأحاول أن أجعلها ملساء. البوربنات بحالة سيئة جدا، تحتاج إلى إبدالها. عزيزي أقوم بإبدال هذا البوربن، وتحت البوربن هناك مانع تسرب للزيت تسمى شبنة. هذه مانع تسرب الزيت، سوف أقوم بإبدالها وإبدال هذا البوربن. انظر عزيزي إلى هذا اللون، لون الألمنيوم بالضبط، هو بقايا من ذراع الكابس، ذراع البستم المنصهر والملتصق بالكرنك. أعزائي، هذه ورقة سنفرة مائية تغمس في الماء أعزائي سوف أقوم بتبديل ذراع البستم. أعزائي لقد أخرجته، سوف أخرج هذا وأضع هذا الذراع بدله. بعد ما غمسته بالزيت، وهنا يجب أن يكون زيت محركات أجهزة التبريد. أعزائي، هذا هو حوض الزيت، وحوض الزيت يجب أن نمنع خروج الزيت من هنا، لهذا توضع هذه مانع تسرب الزيت أو ما نسميها الشبنة. أعزائي توضع هنا. طبعا نحاول إدخالها برفق. عندما يخرج الشفت من هنا فإنها تمنع تسرب الزيت. بقي لدينا أن ندخل هذا الشفت في مكانه. هذا ما يسمى بالكرنك. انظروا كيف أصبح أملس وجيد. هذا يوضع هنا ويدخل بالطرق. أعزائي، ملاحظة، هذا المسنن هو عكس المسننات الأخرى، يعني الفك غلق والغلق فك. هذا اتجاه الفك، بينما هنا غلق. انتبه عزيزي إلى اتجاه الدوران. ربما يصادفكم أن تقوموا بلف الكويل فاتجاه الدوران باتجاه الفتح لكي يقوم بالغلق مباشرة مع الاشتغال، فاتجاه دوران المحرك الكهربائي باتجاه الفتح. لأن فتح هذا المسنن بهذا الاتجاه، فيجب أن يكون دوران المحرك الكهربائي بهذا الاتجاه. والآن هذا مكبس الهواء
وهذا هو ذراع المكبس. انظر عزيزي إلى هذا الميلان، هذا المكان الذي أستطيع أن أدخل من خلاله هذه الرنجات. هذا الزيت أعزائي زيت المحرك الكهربائي لأجهزة التبريد. انظر عزيزي إلى هذا الاسلوب كيف أقوم بالاستفادة منه. دخلت الرنجات بكل سهولة أعزائي. أعزائي الآن لدينا مرحلة مهمة، هذه هي فتحات دفع الهواء، وهذا هو نابض عدم الإرجاع. عزيزي هذا هو نابض عدم الإرجاع. من المهم تنظيف هذه الأجزاء تنظيف جيد. طبعا وضعت عليه قليل من المنظف كي أستطيع أن أفتح هذه البراغي. عليك أن تحفظ الاتجاه. مثلا هذه توضع هنا بهذا الاتجاه، عليك أن تحفظ الاتجاه. وهذا النابض جدا مهم، انظروا إليه أعزائي. كمية الكربون يجب أن ينظف من الكربون جيدا بدون أن يخدش، وأيضا كمية الكربون هنا يجب أن تنظف جيدا بدون أن تخدش. أعزائي سنحاول أن ننظفها ثم نجعلها ملساء فيما بعد. أبدأ بورق صنفرة ذي خشونة، ثم أنهي العمل بورق صنفرة أملس. هذا تنظيف جيد لا بأس به. أنهي العمل بورق صنفرة أملس. أيضا هذا يحتاج إلى تنظيف، ولكنها عتلة شد، يعني التنظيف أيضا قمنا بتنظيفه تنظيف بسيط، إنها عتلة ضغط. أهم جزء هذا هو الضاغط، هو الذي يعبر الهواء، وهذا مانع الإرجاع. قمت بتنظيفه تنظيف جيد. طبعا أعزائي تختلف النوعية إلى الأخرى. هذه نوعية الأنجيكو، هذه نوعية الأنجيكو تختلف، ولكن لدي نقص ذراع الكابس. عندما أحصل عليه سوف أعمل به فيديو أيضا، فتختلف من نوعية إلى أخرى. أهم شيء النظافة. اتجاهها إذا وضعتها بهذا الاتجاه فسوف ترتفع، وهذا خطأ، يجب أن تلتفق. فلهذا ضعها بهذا الاتجاه، ويكون هنا مسند النابض، هنا مسند النابض. ماذا سوف يضغط عليه؟ سوف يضغط عليه هذا الجزء. انتبه إلى هذين الثقبين، تكون هنا في هذين البنين.